السلام عليكم. اذا نكملوا لا série d'exercices في الدرس noyau masse et énergie وندوزو l'exercice 3. Alors le phosphore 30 se désintègre par émission bêta en silicium 30 qui est un isotope stable. وعطاونا هنايا l'équation ديال هاد la transformation nucléaire. Alors 1, écrire les lois de conservation qui réagissent les réactions et préciser la nature de la particule produite. بطبيعة الحال هاد les lois de conservation هما اللي غادي يعاونونا باش نعرفوا شكون هي هاد لا بارتيكول، لان هنا راه قالوا لنا ايميسيون بيتا ولكن ما حددولناش واش بيتا بلس واش بيتا موان، يعني ما نعرفوش حنايا واش هاد لا بارتيكول هادي واش بوزيترون ولا الكترون. اذا خصنا نطبقوا هاد لي لوا دو كونسيرفاسيون. اذا بالنسبه لهاد لي لوا دو كونسيرفاسيون ولا لي لوا دو سودي، لان سودي هو اللي حطنا هاد لي لوا هادو، كيقولنا فاش كتكون عندنا واحد لا ترانسفورماسيون نوكليير راه il y a conservation de nombre de nucléons ما كيتبدلش et conservation de nombre de charges. اذا نطبقوها على هاد لا ترانسفورماسيون نوكليير، يعني conservation de A de nombre de nucléons يعني 30 est égal 30 plus A'، وبالنسبه للكونسيرفاسيون دو نومبر دو شارج يعني 15 est égal 14 plus B'. alors من هادي نقد نعرف شحال هي A' est égal 0 وبالنسبه ل B' est égal 1، وبالتالي هاد لا بارتيكول راه عندها لو نومبر دو شارج سي 1 لو نومبر دو نوكليون سي 0 وبالتالي سي ان بوزيترون. يعني هاد لو فوسفور راه وقعت له لا ديزانتيغراسيون دو تيب بيتا بلس. alors 2 donner la définition de l'énergie de liaison d'un noyau. alors هاد لا ديفينيسيون راه غادي تلقاوها عندكم في الدرس، اذا خاصكم غير تكونوا فاهمينها مزيان، راه لا ديفينيسيون سهله. اذا قلنا بالنسبه للانرجي دو ليزون دان نوايو هي الانرجي اللي خاصنا نعطيو لهاد النوايو اللي هي اوغوبو باش نفرقوا لي نيوكليون ديالها وتا هما يكونوا اوغوبو. داكشي اللي كتبنا في الدرس. alors 3 exprimer calculer en kilogrammes le défaut de masse d'un noyau de phosphore. alors بالنسبه لو défaut de masse قلنا هو le nombre de protons fois la masse de protons plus le nombre de neutrons fois la masse de neutrons moins la masse du noyau. alors في هذه الحاله ديال الفوسفور le nombre de protons c'est 15، le nombre de neutrons c'est A moins Z يعني 30 moins 15 c'est 30. بالنسبه لا ماس ديال هاد النوايو راه كيعطيوها لنا في لي دوني. اذا نعوضوا هاد لي ماس بلي فالور ديالهم اللي عطاوهم لنا في لي دوني وعطاونا هاد لي ماس بلونيتي دو ماس اتوميك. مي هنايا طلبوا منا هاد لو ديفو دو ماس نحسبوه اون كيلوغرام، يعني نعوضوا بهاد لي ماس هادو حتى نحسبوا لو ديفو دو ماس اللي غادي يخرج لنا في هاد الحاله بلونيتي دو ماس اتوميك، عاد نحولوا من لونيتي دو ماس اتوميك الكيلوغرام. اذا حنا قلنا بان الا بغينا من لونيتي ندوزو من لونيتي دو ماس اتوميك الكيلوغرام راه غادي نضربو في هاد لو نومبر اللي عطاونا هنايا، لان يونيتي دو ماس اتوميك هادي هي لا فالور ديالها اون كيلوغرام. اذا الا بغيت نعرف انا شحال هو هاد لو ديفو دو ماس اون كيلوغرام، هاد لا فالور اللي لقيتها بلونيتي دو ماس اتوميك نضربوها في هاد لا فالور اللي عندنا هنايا. كما كتلاحظوا فاش كنعبروا على هاد لو ديفو دو ماس ولا لي ماس بالكيلوغرام راه كتكون واحد لا فالور اللي صغيره بزاف. 4 exprimer puis calculer l'énergie de liaison de ce noyau en joule puis en méga électron volt. حنا كنعرفوا بان لينيرجي دو ليزون سي لو ديفو دو ماس فوا سي او كاري. بغاونا نعبروا عليها بالجول، يعني هاد لو ديفو دو ماس خاصنا نعبروا عليه بالكيلوغرام. لقينا لا فالور اون كيلوغرام هذه هي اللي غادي نستعملوا. وبالنسبه للسي اذا ما تعوضوش بلا فالور اللي كلشي كيعرفها هي 3 فوا 10 على بيسونس 8. اذا دائما نرجعوا لي دوني شوفوا لي فالور اللي عطاوكم هما اللي تستعملوا. هو راه ما غاديش يكون شي اختلاف كبير، ولكن استعملوا هاد لي فالور اللي عندكم في لي دوني وغادي تخرج لكم هاد لينيرجي دو ليزون اون جول. دابا الا بغينا نردوها اون ميغا الكترون فولت لان طلبوا منا اون جول اي اون ميغا الكترون فولت، نقدروا ندوزو من الالكترون فولت لان هنا عندنا العلاقه اللي كتجمع ما بين الالكترون فولت والجول. يعني دابا الا كانت عندي واحد لينيرجي بالجول وبغيتها بالالكترون فولت راه غادي نقسم على هاد لا فالور. الوغ الا قسمت على هاد لا فالور غادي نلقى هاد لينيرجي اون الكترون فولت هما طلبوا بالميغا الكترون فولت. الوغ غادي نعاود نقسمها على 10 على بيسونس 6 لان حنا كنعرفوا بان 1 ميغا الكترون فولت ايكال 10 على بيسونس 6 الكترون فولت. اذا كنقسم هاد لا فالور على 10 على بيسونس 6 وكنلقى لينيرجي اون ميغا الكترون فولت. بغيت ندوز نيشان من الجول لميغا الكترون فولت، يعني غادي نقسم على هاد لا فالور ولكن ماشي فوا 10 على بيسونس موان 19 مي فوا 10 على بيسونس موان 13. اذا هنايا موان 13 لان هاد 10 على بيسونس 6 الا ضربتها في 10 على بيسونس موان 19 راه غادي تعطيني 10 على بيسونس 13. بعد
كيطلبوا منا اننا نستنتجوا لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون. الوغ الا بغينا نلقاو لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون راه غادي نقسموا لينيرجي دو ليزون على لو نومبر دو نوكليون اللي كاينين في هذا لو نوايو. الوغ هاد لو نوايو سي لو نوايو دو فوسفور اللي عندها لو نومبر دو نوكليون سي 30. اذا غادي نقسموا هاد لا فالور على 30 وغنلقاو 8,35 méga électron volt par nucléon. 5. Comparer cette valeur à celle de l'énergie de liaison par nucléon du phosphore 31. وعطاونا l'énergie في les données. عطاونا هاد l'énergie de liaison par nucléon ديال le phosphore 31. Alors c'est 8,48 ميف باغ نوكليون. غادي نقارنوها مع لا فالور اللي لقينا. اذا بطبيعه الحال غادي نلقاو بان هاد لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون ديال لو فوسفور 30 راها صغيره من لا فالور اللي عطاونا ديال لو فوسفور 31. اذا شنو نقدروا نستنتجوا بطبيعه الحال بان هاد لو فوسفور 31 اي لو بلو ستابل، يعني هو بلو ستابل كو لو فوسفور 30. ندوزو l'exercice 4, une fission de l'uranium 235. alors فاش كنهضروا على لا فيسيون قلنا سي اون رياكسيون نوكليير كنضربوا النوايو بواحد نوترون. اذا كتكون واحد النوايو لوغ ثقيله كنضربوها بواحد نوترون كتقسم لدو نوايو بلو ستابل اي بلو ليجي. اذا هنا بالنسبه لا فيسيون دو l'uranium 235 عطانا دو نوايو اللي هي سترونسيوم والكزينون. ماشي ضروري تعرفوا هاد لي نو اي كا نوترون. اذا غادي نتعرفوا على شحال من نوترون. Pour 1, écrire l'équation de la réaction, déduire les valeurs de Z1 et K. بالنسبة Z1 هو le nombre de charge ديال هاد النوايو. بالنسبة ل K هو le nombre de neutrons. إذا نحاولوا نكتبوا هاد l'équation ديال la réaction nucléaire. إذا في الأول كان عندي l'uranium 235 ضربناه بواحد نوترون. إذا عطاني دو نوايو. إذا هاد النوايو هادي وهادي بلس K نوترون. إذا هنا غادي نستعملوا لي لوا دو سودي باش نلقاو شحال هي هاد Z1 ونلقاو شحال هي هاد K. إذا بالنسبة للوا دو سودي كيهضرنا على لا كونسيرفاسيون دو نومبر دو نوكليون، يعني هاد 235 بلس 1 est égal 94 بلس 140 بلس K. إذا هنايا هاد 1 غادي نضربوها في K. بالنسبة لا كونسيرفاسيون دو نومبر دو شارج الوغ هنا سي 92 بلس 0 est égal Z1 بلس 54 بلس 0 فوا K. الوغ من هادي غادي نجبدو شحال K. الوغ غادي نحسبو غادي نلقاو K est égal 2. بالنسبة لهاد لا غولاسيون الثانية غادي نجبدو منها شحال هي Z1. إذا غادي نحسبو غادي نلقاو 38. وبالتالي كنعاودو نكتبو هاد ليكواسيون بهاد لي نومبر اللي لقينا. يعني هنايا هاد لو نومبر دو شارج ديال هاد نوايو سي 38. وبالنسبة لهاد K est égal 2 يعني لو نومبر دو نوترون اللي نتجو على هاد لا رياكسيون. دو calculer l'énergie libérée par cette réaction. إذا هضرنا في الدرس على لينيرجي ليبيري الا بغينا نحسبوها راه هي لا فالور ابسولو ديال دلتا او ديال لينيرجي دو لا ترانسفورماسيون. اذا هاد دلتا او اما كنحسبوها انطلاقا من لينيرجي دو ليزون ولا انطلاقا من لي ماس. هنا عطاونا لي ماس ديال لي برودوي وديال لي رياكتيف. اذا نستعملوا هاد دلتا او فونكسيون دي ماس. اذا هي لا سوم دي ماس دي برودوي موان لا سوم دي ماس دي رياكتيف لو تو فوا سي او كاري. اذا غادي نعوضوا بالنسبه لي ماس دي برودوي شكون هما لي برودوي اللي عندنا هاد نوايو هادي وهادي اي دو نوايو ولا دو نوترون. اذا هنا ما نساوش نضربوا لا ماس دو نوترون فوا 2 موان لا ماس دي رياكتيف. اذا هادو هما لي رياكتيف اللي عندي يعني لا ماس موان لا ماس ديال l'uranium موان لا ماس دو نوترون. هنا عندي 2 فوا لا ماس دو نوترون موان لا ماس دو نوترون يعني غادي تبقى لي لا ماس دو نوترون. اذا غادي نعوض بلي فالور. عندي لي فالور كاملين ديال لي ماس en unité de masse atomique. إذا غادي نعوض كل حاجة بلا فالور ديالها. غادي نحسب غادي نلقى هاد لي ماس هادو بلونيتي دو ماس اتوميك غادي نضربها في سي او كاري بلا ما نعوض هاد المرة سي بلا فالور ديالها. غادي نجيو لهاد لا ماس هادي يعني هاد لا ماس اللي حسبناها بلونيتي دو ماس اتوميك غادي نحولوها لميف باغ سي او كاري. راه عندنا هنايا une unité de masse atomique est égale 931,5 ميف باغ سي او كاري. غادي نضربوا هاد لا فالور اللي لقينا في هاد 931,5 غادي تعطيني هاد لا ماس اون ميف باغ سي او كاري. غادي نختزلو مع هاد سي او كاري اللي عندي هنايا في لينيرجي وغنلقاو دلتا او بالميغا الكترون فولت وغادي تكون نيجاتيف. شنو كتعني هاد الموا؟ يعني هاد لي رياكسيون هما اللي كيعطيونا لينيرجي يعني هما اللي كيخسروا لينيرجي. وبالتالي الا بغينا نحسبوا هاد لينيرجي ليبيري قلنا هي لا فالور ابسولو وبالتالي سي 184,38 méga électron volt.
Alors 3, calculer le nombre de fissions N nécessaires pour libérer une énergie de 1 joule. إذا بالنسبة لهاد l'énergie اللي ديجا حسبناها في question 2 شنو كنقصدو بها؟ هي l'énergie libérée par cette réaction يعني par la réaction de fission. يعني ان نوايو d'uranium إلا وقعت لها لا فيسيون راه كتعطينا هاد l'énergie. الوغ دابا هما عطاونا واحد l'énergie أخرى قالوا لنا شحال غتوقع من réaction de fission. الوغ بالنسبة لهاد l'énergie libérée قلنا c'est l'énergie libérée par un noyau وبالتالي pendant une réaction de fission. الوغ دابا عطاونا هاد l'énergie عطاونا واحد l'énergie أخرى سميتها أنا E'. الوغ هادي c'est l'énergie libérée par un noyau وبالتالي par une fission. يعني لو وقعت ان réaction de fission يعني ان نوايو اللي وقعت لهم هاد لا réaction راه غيعطيونا هاد l'énergie هادي. وبالتالي شنو العلاقه اللي كتجمع ما بين هاد l'énergie وهاد l'énergie؟ يعني l'énergie libérée par un noyau c'est n fois l'énergie libérée par un seul noyau. يعني الا ضربنا هاد l'énergie هادي في n راه غتعطينا هاد l'énergie هادي. وبالتالي دابا الا حسبنا هاد لو نومبر n راه كيمثل لنا لو نومبر دو نوايو اللي وقعت لهم لا فيسيون يعني لو نومبر دو فيسيون اللي وقعوا باش يعطيونا هاد l'énergie هادي. اذا n هي هاد l'énergie libérée par un noyau divisé par l'énergie libérée par un seul noyau. هادي عطاوها لنا سي 1 جول. بالنسبه لهادي هي اللي حسبناها لقيناها اوميغا الكترون فولت. اذا خاصنا نردوهم ميم اونيتي، اما هاد الجول نردو الميغا الكترون فولت ولا الميغا الكترون فولت نحولها لجول. اذا هنايا نحولوا هاد الميغا الكترون فولت لجول يعني غادي نضربوه في هاد لا فالور هادي. اذا هادي باردون هاد لا فالور هادي مي هنا عندي الالكترون فولت دابا عندي الميغا الكترون فولت يعني غادي نضرب في 10 على بويسونس موان 13. اذا هنا غنضرب في هاد لا فالور في 10 على بويسونس موان 13 غادي نحسب غنلقى لان هنا دابا في هاد الحاله غادي تكون هاد لينيرجي اون جول هادي حولناها لجول. كيما تقدو انكم تخليو هادي بالميغا الكترون فولت وهاد الجول تحولوه للميغا الكترون فولت بحال بحال. المهم عندنا ان يوليو بميم يونيتي. اذا غادي نحسبو غادي نلقاو ان تيغال 3.38 fois 10 على بويسونس 10. اذا هذا هو لو نومبر دو نوايو اللي وقعت لهم لا فيسيون يعني لو نومبر ديال هاد لي رياكسيون دو فيسيون اللي خصهم يوقعوا باش نلقاو واحد لينيرجي دو 1 جول. Alors 4. Calculer l'énergie libérée par la fission de tous les noyaux d'uranium contenus dans 1 gramme d'uranium 235. يعني نفس العلاقة اللي استعملت قبيله لأن هاد 1 غرام d'uranium 235 راه غيكون فيه واحد لو نومبر دو نوايو. إذا دابا إلا بغينا لينيرجي اللي عطاها لنا ان نومبر دو نوايو هاد ان خاصني نحسبها باش نلقى هاد لينيرجي. إذا العلاقة اللي غادي نستعمل قلنا هي العلاقة اللي استعملنا قبيله يعني لينيرجي ليبيغي في هاد الحالة سي ان فوا لينيرجي ليبيغي باغ ان سول نوايو. هنا ان خصنا نلقاو العلاقه اللي كتجمع ما بينها وما بين لا ماس لان هنا ما عطاوناش لو نومبر دو نوايو مي عطاونا لا ماس. اذا حنا كنعرفوا بان لو نومبر دو نوايو ديفيزي باغ لو نومبر دافوغادرو ايغال لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير ديال هاد نوايو دورانيوم. اذا من هنا غادي نجبد شحال هي هاد ان. الوغ ان ايغال لا ماس فوا ان ا ديفيزي باغ لا ماس مولير. اذا غادي نعوضوا هاد ان بالاكسبرسيون ديالها. شنو غادي تعطيني ان هاد لينيرجي ليبيغي الا بغيت نحسبها يعني لينيرجي ليبيغي باغ 1 غرام دو نوايو دورانيوم هي لا ماس دورانيوم ديفيزي باغ لا ماس مولير فوا ان ا فوا لينيرجي ليبيغي باغ ان سول نوايو اللي ديجا حسبناها في كيسيون 2. اذا غادي نعوضوا بلي فالور. لا ماس سي 1 غرام بالنسبه لان ا راه عطينا لا فالور ديالها سي 6.02. الوغ هنايا سي 6.02 fois 10 à la puissance 23 عاد نضربو في هاد لينيرجي اللي لقيناها. اذا غادي نلقاو بما ان هاد لينيرجي عوضتها بالميغا بلا فالور ديالها اوميغا الكترون فولت يعني حتى هاد لينيرجي اللي غادي نحسب راه غادي نلقاها بالميغا الكترون فولت. بغينا نحسبوها اون جول راه غادي نضربوها في هاد لا فالور كامله فوا 10 à la puissance موان 13 غنلقاوها اون جول. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي دو كيسيون. اذا حاولوا تعاودوا هاد التمرين راه مهم بزاف.